الشغب الرياضي يضرب من جديد، وهذه المرة في تاريخ العودة من أسفي على مستوى جمعية سحيم بعد مباراة الوداد الرياضي والفتح الرباطي في كرة القدم. عناصر محسوبة على الجمهور الرياضي تسببت في خسائر مادية، حيث تم توقيف 6 أشخاص يشتبه في تورطهم في هذه المواجهات. الروبورتاج لسمية بالعياشي، عتمنتزي والمهدي مورين. في طريق العودة من مدينة آسفي التي شهدت أطوار المقابلتين، اشتبك مشجعو الفريقان وتحديدا عند مدخل مدينة جمعة سحيم بعدما تارت طائرة المشجعين الوداديين ظنا منهم أنهم في مواجهة مشجعي الفتح الرباطي. كانت تلك الرواية التي أجمع عليها ساكنة المدينة. هاد الناس مهودين 5 كيلومتر قبل الجمعة وحابسين الكيران وجايين على رجليهم يدخلوا للجمعة، الباب اللي محلول يطلعوا ما يخرجوا العيالات من ديورهم، وجاو للحمام وخرجوا العيالات من الحمام. اللهم اعنا، هذا منكر. كنا جالسين وبداو دخلوا شرقوا البيشان، دخلوا هنايا هجموا على الناس، الدراري هربوا طلعوا للسطح وبداو تيهرسوا في الجاز، حيدوا التلفازات داو الماكينه تاع القهوه. والله عطا الله هو هذا، والبيشان راه تشرقوا كل شيء. وداخل مركز المدينة زادت حدة الاشتباكات وتأجج الغضب ليترجم إلى أفعال إجرامية خطيرة، اعتداءات بالسلاح الأبيض واقتحام للبيوت ونهب للممتلكات، لتعيش الساكنة ليلة بيضاء مرعبة. باش دخلوا علينا، دفعوا علينا الدفاع، ولكن احنا زكرمنا عليهم، هما يدفعوا احنا ندفعوا. لقوا على الحويجات في السلبة داوهم لينا. الطفل كان جاي راكب في الكار ضربوه بحجره. ما عمر جمعيه سحيم ما عاشت هادشي، كون ما كانوش الدراري تاع جمعيه سحيم مع واحد الكارثه غتوقع. ما نقولش لك واش اللي جاي كيتفرج في ماتش عنده متر سي فيه متر وجاي يتفرج في ماتش عباد الله. الأجوبة التي ذهبنا بحثا عنها حصلنا عليها من مستجوبين، لكننا لم نستطع في المقابل الإجابة عن أسئلتهم حول كيفية محاربة المخدرات التي تقتل الروح الرياضية.